السلام عليكم, bonjour. Je sais que tu sais et tu sais que je sais. هاد النهار حبينا ندخلوا لطور التطبيق, غادي ندخلوا لطور التطبيق وحنا مستعدين على قد الجهد ديالنا, وتتمنى كل واحد ينوض ويعمل باش هذا المرض ماشي غادي نحذفوه. هذا c'est une grippe qui va passer, ولا بدا 60 70 80% ديال الناس يدوز فيهم هذا الكورونا فيروس باش تبقى الوقاية العامه. Alors المشكل ديالها هي الا جات فجاة وقبضت كل شيء بدقة واحده, غادي يوقع بزاف ديال الناس اللي غادي يموتوا, اللي غادي يكون عندهم شي عاهه. ولكن الا قبطنا الوسائل وكل واحد بقى بدارو, الا ما عنده لاش يخرج ما خصوش يخرج, وكل واحد يكون واعي بهذا المرض, وكل واحد يكون عنده الوسائل باش يعمل الوقايه. شنو هي؟ هي بيني وبينك واحد 2 المتر, 3 المتر. ثانيا الصابون يا عباد الله, الصابون et l'eau Dakin. هذاك الفيروس تيموت بالصابون وتيموت ب l'eau Dakin. واذا كان عندك ال gel alcoolisé مرحبا, اهلا وسهلا, نحن ما تهضروش على هذا الشيء. وتحاول ما تمشيش للتجمعات, ما تمشيش للمحلات اللي غادي يكون فيهم البشر, لانه هذا الفيروس مرة تعطي ملامح, symptômes, des symptômes. وكتشيل في هذا السن ديالي انا تنقولها ونكد عليها وانا مستعد واخذ المسؤولية ديالي. ومن كاين عدد ديال الناس ما غادي يعطيوش des symptômes, غادي دوز le virus قدامه, ولكن غادي يقول لك صباح الخير يا بابا, صباح الخير يا بابا, وغادي يلصقوا فيك وانت اللي غادي توقع فيها. ولهذا حنا on a devancé les événements, الحمد لله, ونضنا عندنا مستعدين الان باش نستقبلوا 10 المرضى lourds, زعما اللي عندهم انعاش, خصهم يمكن تخصهم عملية جراحيه, يمكن تخصهم واحد l'assistance technique. وعندنا 10 ديال الناس légers, لا ما كانش خطير. وفهموا بانه اذا كان عندنا 10 ديال الالات بحال هذا الشكل هذا بهذه القاعة هذه, اذا كانوا عندنا 10 ما غادي يمكنناش نديروا 20, ما غادي يمكنناش نديروا 100, ما غادي نديروا 10 مده 5 ايام, 6 ايام, لانه هذه الصلاة هذه هي مأهله الاربعة وكاينه الاخرى مأهله الخمسة والستة مأهله, ياك سوليه؟ Alors شنو كاين في هذه الصاله؟ غادي نلخص لكم. كاين اذا دخل واحد خصو هي الاكسجين, تيدير هذه في منخارو وتطلق له الاكسجين, تطلق الاكسجين, لا تطلق الاكسجين, تتسمع الاكسجين تيضرب. ثانيا تنأكد عليه, ها هي الله هذه ريحه الاكسجين, ياك ما عنده ريحه. تنأكد عليه كل شيء داير الوقايه, ما كاين ملاغه هنا, لانه لا تقص لي سميه ولا تقص لي واحد اخر غادي يمشيو يريحوا حتى هما وغادي ما يبقاش عندي ال personnel. هذه الاولى. Donc ردوا بالكم ملي تجيو عند السبيطارات, ما كان لاش تجي هكذا بجهاله. هذه ديال le vide, ياك لالا؟ ها شنو هذا؟ L'aspiration. شنو l'aspiration؟ هي الى الخنونه بقات تخرج له بلا قياس, الصدر ديالو تعمر بالخنونه, خصك تدخل له واحد tuyau وتعمل l'aspiration. فين هو le tuyau؟ كاين le tuyau هاك, ها هو, ها هو, هذا هو le tuyau de l'aspiration وال bocal, كلشي مجهز. هذه le vide هي l'aspiration. عندنا جوج, يمكن تخدم بهذا وبهذا. هنا La seringue autopulsée. C'est une seringue autopulsée, c'est-à-dire الا حبيتي دوز الدواء بلا ما تتعذب, تتقيد شحال تخصك. هنا le respirateur, le ventilateur. Alors هنا هذه تدخل الاشياء عاود شي شوية صعيبه. وهاد les appareils شحال تقريبا عندنا هنا لالا؟ 10؟ تقريبا شي une dizaine. Une dizaine, 10. Donc ما غادي كناش نديرو 11, ما يمكنناش نديرو 12. ولهذا الامكانيات ماشي عندنا محدوده. حتى في امريكا ما عندهمش الملايين ديال les appareils وما عندهمش الملايين ديال les infirmiers اللي غادي ينوضوا يقابلوا. ولهذا تنأكد عليه الوقايه, الوقايه, باش هذا المرض يدوز تاويل عليه ويخلينا نخدموا مهادين مع راسنا. هاد الاله هذه تتنفس في بلاصة المريض, ها هي تطلع النفس في بلاصة المريض. والمريض هذاك alors باش غادي يتنفس تيجي l'anesthésiste, تيخصو يعمل l'intubation. L'intubation ها هي l'intubation, الالات موجودين الحمد لله. ما غاديش هذاك غادي يدخلوا عاود للتعقيم، يكونوا هانيين. انا تنوريكم شنو هو باش نخدموا هذه، باش يعرفوا، كل شيء يعرف بانه ماشي ساهل هاد العمليات اللي غادي تينوض بها الطبيب. الطبيب خصو ما يكونش مريض، والفرمليه خصها ما تكونش مريضه، واللي غادي يشطب خصو ما يكونش مريض، والقاعات خصها تكون معقمه، ودائما l'alcool تيدور، ودائما جافيل تيدور في الارض، ودائما les masques. Alors ولا بدا شوفوا الاشياء، هما دوك المجهدين معوطين الحمد لله. Alors الا كان حالته خطيره، حنا تنعملوا هاد الوسائل، والا كان كيفاش غادي يجي، ما خصنيش نخلط ونجلط. وهذا الشيء تيتصور في ظرف واحد 48 ساعه. ها حنا باش ملي غادي يجي المريض، المريض غادي يجي من هنا بعيد مع la clinique، ما عنده علاقة ب la clinique. المريض غادي يجي من هنا وغادي يدوز، عندك تزلق، ها كاين الكروسه باش ما يطلعش الدروج ولا شي حاجه، اهلنا له باش يدوز معوض وغادي يدخل. اذا كان تيخصو الراديو، السلام عليكم، اذا كان تيخصو الراديو تيدخل الراديو باش نشخصوا له الريه ديالو، واذا كان تيخصو سكانير تندوز للسكانير. وهادشي كله علاش نوريوه لكم. هاد الدخلة ديالو ملي غادي يدخل، اما غادي يدخل directement، ما غادي يدخلش la clinique، غادي يجي directement من هنا، ولا غادي يجي من la porte de service من هنا. Donc عملنا الوسائل باش هذا القسم اللي غادي يمكن له يستقبل 20 ديال الناس. هذه clinique متواضعه، ماشي الامكانيات ديالنا ماشي محدوده، ولكن الحمد لله عندنا الوسائل باش نطوعوا، باش نقوموا بالواجب ديالنا الوطني، تنأكد عليه. هذه تيمكن تستقبل حتى ل 20 ديال الناس المصابين. هنا ها هو مازال تيأتت، مازال تيعوض. الى تم الحال، ها غادي يمكن له يفتح المفتاح ديالو. خلينا محل مخصص للعملية الجراحيه. Alors هادشي كله ها بلا ما نلخبط ولا هذاك، تغسل يديا الحمد لله وتنجي لهنا، وها هو داك les capsules ديال les désinfectants والقاعه ديال العمليه. هاي تقريبا حنا بواحد السرعة مهولة موجده باش تستقبل في حال. حنا ما تهضروش على الانعاش والجراحات الموجودة في la clinique، حنا تهضروا هي على هذا المحل اللي تيتهيئ، عنده هنا la salle d'opération وعنده هنا la salle de réanimation de réveil avec l'oxygène, avec l'aspiration, avec tout ce qu'il en faut. Alors, je suis heureux. أنا شخصيا أنا فرحان من هذه العملية، فرحان من هذه المبادرة، وتنتمنى كل واحد واحد ياخذ الوعي ديالو ويقوم ويقول لا، انا غادي نبقى في بيتي. الا كان خصني نبقى في بيتي غادي نبقى في بيتي، خصني نبعد من الناس، وخصني نشكر هذا الطاقم الطبي وخصني نحافظ عليه باش ما يتقاس. ياك سي كريم، دابا شحال هذه باش قمتي بهذه العمليه؟ 48 ساعة زائد. زائد دابا. زائد دابا. ايوا تنشكرك بزاف وتنقول نعم الاب ديال با ونعم الاب ديال كريم، لانه خدا على نفسه. معلوم هادشي تيتقام بالفلوس، معلوم تيتقام بالواجبات ديال الوطنيه. وتنأكد، الله يخليكم بعدوا من المستشفى الا ما كانش عندكم ضرورة تدخلوا، ودائما ديروا الوقاية ديالكم، l'alcool, le savon, les gants. Une fois terminé, vous les enlevez à l'envers. Hein, je vais vous montrer comment on fait. On fait comme ça. باش الا كان شي جرثومه. Et on se lave les mains. Et on se lave les mains encore au savon et à l'alcool. Merci le professeur Karim Tazi pour cette intervention. Et je vais encore parler à ton anesthésiste pour les problèmes de tous les jours. Et je dirai tout le temps. يحيى المغرب، يحيى المغاربة والمغربيات، الجزائر وتونس bien sûr.